السلام عليكم، مرحبا بكم في الدرس الجديد من دورة بوتستراب للمبتدئين. في الدرس السابق كنا شفنا كيفاش زدنا الدروب داون منيو. ففي هذا الجزء هذا غادي نشوفو كيفاش نتعاملو مع الاكورديون، اللي هو هذا يعني ملي كتكليكي على شي ليان كيافيشي لك التكست هنا والاخر كيختفي وهي ماشية. هذا هو الاكورديون، فغادي نشوفو كيفاش نزيدوه. فأول حاجة نمسحو هاد الكونتوني القديم اللي عندنا هنايا، فنمسحو الكونتوني. فغادي نجي نزيدو واحد ديف ونعطيوها، منعطيهاش كلاس وإنما نعطيها إيدي أكورديون ولا لي بغيت، تقدر تسميه إيدي. من بعد غادي نزيدو فوسطها واحد ديف كلاس اللي هي كارد اللي ديجا شفنا. من بعد سيدي غادي نزيدو يعني في الكارد هيدر اللي هي يعني نديرو لها كارد تيري هيدر اللي هي هادي. هاد الهيدر هادي غادي نزيدو فيها واحد لو ليان اللي هو اللي مني غادي نكليكي عليه غادي تافيشا يعني الاكورديون يعني. وفي الاش اف غادي نعطيه يعني الاكورديون اللي هو الايد ديالو اللي هو مثلا فيسبوك، فانا عطيتو يعني فقط هاد الايد هذا. وغادي نعطيوه الداتا توغل كما شفنا في الداتا توغل يعني في الدروب داون منيو، يعني كنفتح منيو. فهنايا كنعطيه يعني بانني غادي نفتح واحد الحاجه اللي يعني كتسمى كولابس. فكولابس هي هادي يعني كيتسد ويتفتح. هذا هو يعني الايد كولابس، كيعني بانه غادي يفتح شي حاجه اللي يعني غادي يفتح ويسد. هنا نجيو نديرو فيسبوك. فمنين نزيد يعني هاد الاخر هاد الهيدر هذا اللي غادي يكون فيه الاخر لو ليان، فغادي نزيد الديف مول ايتي فيسبوك اللي غادي يتافيشا. فحنا هنايا خصنا نعطيوه نفس السمية يعني باش اللي سميناه هنايا عطينا فيسبوك، خصنا حتى هنا نسميه فيسبوك يعني حيت هو اللي غادي يتفتح. كنعطيه واحد الكلاس اللي سميتها كولابس شو، حيت هو الاول غادي يتافيشا اوتوماتيكمون حيت الاول ديما كيكون هو اللي باين. وكنعطيه داتا بارنت اللي كتعني يعني شكون هو البارون ديالو. فالبارون ديالو هو هاد الايدي هذا وهو هاد الديف هادي. فكنحددلو يعني شكون البارون ديالو، يعني هو فين كاين لمن كينتمي، فكينتمي لهاد الاكورديون هذا. وفوسط منو عاد كنزيد الكارد بادي اللي هو البادي ديال الكارد، ونقدر نزيد فوسطو اي تكست كما كان. فدابا زدنا يعني اول كارد. فإلا جينا ناكتواليزينا فهو دابا يعني الا كليكيتي عليه كيمشي، كليكيتي عليه كيبان، حيت هو يعني بالايد ديال بالايد باش كيافيشي ولا كيمسح. فداك الداتا توغل هي اللي كتمكنني من هادشي. فالداتا توغل كولابس فهي اللي كتعني بانني ملي كنكليكي كيختفي، ملي كنكليكي كيبان. هذا هو المعنى ديالها. فنقدر نجي لهنا نزيد عاوتاني كارد واحدة أخرى، نجي لهنا نزيدها، نورغانيزي هذا شوية هنايا. نقدر هنايا نجي نسمي هذا تويتر، وهنايا نجي نسمي هذا تويتر، وهنايا الإيدي نعطيه تويتر هو هذا، ونخليلو البارون ديالو. نجي عاوتاني لهنايا ونعاود نكولي نفس الشي، نجي لهنا ونعطيه مثلا يوتيوب. هنايا نجي نعطيه في الإيدي يوتيوب، وهنايا نسميه يوتيوب. فإلا جيت هنا اكتواليزيت فدابا عندي تويتر. فعندي علاش عندي أنا هنايا كلهم باينين، حيت هنا عطيتهم في هاد الكلاس هادي. فين هي الكلاس؟ هنا شو. فخصني نحيد شو خصها تبقى غير الأول، حيت الأول هو اللي غادي يتافيشا.
بينما الاخرين غادي يكونوا يعني مخباين، فحتى نكليكي انا عليهم عادي يتافيشاو. الا جينا دابا درنا اكتواليزي فهما يعني مخباين، كليكيت هنا هو تافيشاو هذا تسد، كليكيت هنا كيتافيشا يوتيوب كيتشد يعني الشي الاخر. فهذا هو يعني الاكورديون. فممكن انك يعني تزيد عليه دي ستيل الا بغيتي انت مثلا تزيد كل واحد يعني تافيشيه بشي كولور. مثلا هنايا الهيدر تعطي هذا بيجي مثلا برايمري ديال يعني ديال فيسبوك. هنايا مثلا بيجي انفو ديال تويتر، وهنايا مثلا بيجي دينجر ديال لاخر ديال يوتيوب. فنقدرو نجيو هنا مثلا في الكارد ولا هنا في الهيدر نزيدولو تكست وايت اللي هو يعني كترد التكست يكون بيض. وهنايا في الهيدر هنايا نزيدها نفس الكلاس، وهنايا نزيدها في نفس الكلاس. فإلا جيت درت اكتواليزي دابا فما عطاني والو. هنايا تكست انفو بيجي وايت، فخصني نعطي التكست الانفو ماشي للهيدر وانما لو ليان ديالي اللي هو هذا. لو ليان هو اللي نعطيه يعني التكست وايت. فهنايا هنا زدتو نجي دابا اكتواليزي فهو يعني وايت. فإلا تكيت على تويتر جلي تويتر، كليكيت على يوتيوب كيعطيني يوتيوب، كليكيت على فيسبوك كيعطيني فيسبوك. فهذا هو يعني البرانسيب ديال الاكورديون. فغادي نتوقف هنا. نتمنى يعني انك تكون استفدتي معنا في هذا البروجي هذا، في هذا الدرس هذا اللي شفنا فيه في الاكورديون. فما تنساش دائما يعني ابوني وجيم وبارطاجي، يعني تعاون معنا باش نهزو شويه لاشي للقدام. وما تنساش دائما يعني لو سيت ديالنا هو هذا الدارجه كودين بوان كوم، حتى هو راه فيه الدروس ديال المبتدئين، فيه ديال اللي عندهم نيفو افونسي، فيه بالفيديو يعني فيه كلشي. عندك شي مشكل حطو في اسئله. فنتمنى يعني انكم دائما تدعمونا، ما تبخلوش علينا بجيم وبارطاجي. ونشوفو يعني في الدرس القادم اللي غادي نشوفو فيه الناف بار. فالناف بار اللي هي هاد الناف هادي اللي كنشوفو هنايا في بوتستراب او اللي عندي انا هنايا. فغادي نشوفو كيفاش نصاوبو هاد المنيو هادي اللي هنايا، ونشوفو الانواع ديال لي منيو وكيفاش نبدلو لي كولور ديالهم. فنتشوفو في الدرس القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.